برا قلنا السلام عليكم، نحينا collecteur admission. تفرج لو صاحبي، مزوت الكرهبة ريو 2010. هاك تشوف صاحبي، ها هو اللي جير، شوف لو صاحبي. نوتيلا دي، نوتيلا دي كيفاش؟ صاحبي يا خويا، اللي يحب نكونتاكتيه عليه في message، فهمتني، في commentaire. ها وعلولو صاحبي، اختصاص كيا ريو 2010، اي كرهبة collecteur مسخ ينضاف صاحبي، 150 الف راس مالها صاحبي، خاطر برودوياتك شوف برودويات spécial مش هكاك. برشا. هاي السلام عليكم، عدنا، فهمتني ولا؟ شوف l'étape هذايا كيش خرج فيها، شوف صاحبي، نضاف نضاف، رجع دمعة. راكم تشوفوا صاحبي، حتى من داخل رجع نضاف. عسيلو تشوف في وجهك من داخل، تفرج كيفاش collecteur هكا، ولازم هكاكا ينضاف صح. تو ان شاء الله باش نركبوه في بلاصتو، هيا. مازالت هذه بلاصتو. تنظيفها لدي هاي patron، تو باش نركبو collecteur. بعد نظافة، بعد الغسيل، بعد الدنيا الكل، بعد les étapes الكل، هذه اخر étape. يزي بدري. بالله الزبي طلع دل عينيك، دل زقم عينيك.